سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلكم بخير؟ نتمنى تكونوا في احسن الاحوال ان شاء الله. مرحبا بكم في قناة عالم غزلان ام طه. فيديو جديد اللي قررت نشارك معكم فيه تحضيرات ديال السبوع وعيد ميلاد ديال بنت لوستي اللي ما قدرتش انها ديرو في الزياده، لانكم عارفين مع كورونا وكان الحجر الصحي ما قدرتش ديرو. اصلا هي كانت في نينجليز، يعني كانت ما عندهاش كيفاش دير. حتى جات لهنا لايطاليا وعاد درنا ليها اسبوع وعيد ميلاد في كل شيء، يعني في نهار واحد. بقاو معايا يعني حتى الاخر الفيديو باش تشوفوا التحضيرات كاملة اللي درناها في هاد العيد ميلاد وهاد الاسبوع، وان شاء الله ينالوا اعجابكم. وعلى فكرة يعني هادشي كامل اللي وجدنا واللي حضرنا هنايا يعني كل شيء صنع منزلي، يعني ما خدينا حتى شي حاجة جاهزة. اول حاجة غادي نبداو بها هما المملحات. هنا عندنا mini burger معمرين بالخس والفرماج وال charcuterie والمطيشه، كيجيو زوينين بزاف. وهنا عندنا بلاطو مشكل ب les vol-au-vent معمرين وال pain de mie حتى هما معمرين بالطون والفرماج والمايونيز. صراحة كيجي شكلهم زوين وحتى المذاق يعني كيجي احسن. هنا عندنا les dragées بالغوز، وهنا عندنا الكب كيك. هنا ما قدناش الوقت كاع باش نزينوهم، يعني خليناهم غير هكاك. وهنا عندنا سلو درناه في هاد الساشيات ديال البلاستيك ودرناهم حتى في هاد الكويسات، جاو حتى هما شكلهم يعني زوين بزاف وعاطي العين. هنا عندنا المارشميلو، وهنا عندنا ال flan درنا ديال ال fraise وال vanille، درناهم في هاد الكويسات هادو، كيجي يعني شكلهم زوين حتى هما بزاف. وهنا عندنا ساشيات حتى هما معمرين بالشوكولات والكراميل، ومهم التشكيلة ديال الحلويات اللي كيبغيو الدراري الصغار. وهنا عندنا ال pop cake حتى هما صوبناهم غير في الدار، حتى هما كيجيو زوينين بزاف. هذه هي يعني هذا هو البوفيه. مازال بقى الطورطه يعني حتى ديال العيد ميلاد خليناها حتى الاخر، يعني ما حطيناهاش مع كان الجو سخون بزاف، حتى الاخر يعني عاد حطيناها. وهنا عندنا الحلوة اللي صوبناها يعني كاملة غير في الدار. درنا البهله، الصابلي، بقلاوه، غريبة ديال السميده والكوك، درنا الفقاس، درنا هاد الحلوة ديال الموله ديال السيليكون غير بالشوكولاط والكاوكاو والبسكوت حتى هما كيجيو زوينين بزاف. وهنا درنا الصابلي بالعجينه ديال السكر وزيناهم على هاد الشكل هذا، حتى هما جاو زوينين بزاف وجاو عاطين المنظر. كنتمنى هاد الشكيلات ديال الحلوى وهاد البوفيه هذا كله يعني ينال اعجابكم، وتاخذوا حتى فكرة الا كانت عندكم حتى نتوما شي مناسبة ديال العيد ميلاد ولا اسبوع ولا المهم اي حاجة عندكم تقدروا تستافدوا منها. ودابا غادي ندوزو نشوفوا الصالون يعني كيفاش زيناه والطوابل ديالنا يعني ديال الماكلة، وحتى الجليسه ديال الحنة حتى هي درناها بالطرز الفاسي. ودابا غادي ندوزو يعني اول حاجة قدمناها من بعد الناس ما بداو تيجيو هو التمر والحليب. درنا هنا التمر معمر باللوز والقرقاع وزيناهم بالشكلاط، حتى هما كيجي الشكل ديالهم زوين بزاف. وهنا عندنا بلاطوات صواري اللي قدمناهم من بعد ما جاو الناس كاملين. هادو كلهم يعني وجدناهم في الدار، pâte à choux، mille-feuille، mini tartelettes، حتى هما يعني كيف ما قلت لكم كلشي تصاوب في الدار، كيجيو زوينين بزاف. وقدمناهم مع العصير ديال l'avocat وديال ال fraise. المهم نتوما تقدروا ديروا اي نوع بغيتو. ودابا درنا الحنة. هنايا الطبيله ديال الحنة زيناها بالورد وبالسواك. ومريشات ديال الزهر والشمع والورد البلدي والخزامه. الصراحة جات زوينة بزاف. ما واضحاش هنايا مع هذا الفيديو، يعني ما جاتش باينة مزيان، ولكن صراحة جات زوينة زوينة بزاف. مهم درنا اجواء ديال المغرب، يعني ما حسيناش بالغربة. درنا داكشي ديال المغرب على حقه وطريقه. وهنا كيف ما كتشوفوا معايا هنا النقش، وكاننا زعما في المغرب، يعني ما كاينينش في الغربة زعما. ومن بعد ما كملنا الحنة حطينا الغداء اللي درنا فيه الدجاج محمر. الصراحة السيدة زعما اللي طيبت هاد الدجاج هذا الله يعطيها الصحة، جا زوين بزاف. ومن بعد حطينا اللحم بالبرقوق والمشماش وزيناه باللوز مهرمش. ما ديوش على الروينه اللي كتكاينه في الجناب، راكم عارفين ملي تتكون شي مناسبة راه الدنيا راكم عارفين كيفاش كتكون. وفي الاخير حطينا ال dessert مع تشيز كيك ديال ال vanille. مهم هاد التشيز كيك هذا كنت سبق وحطيته يعني في واحد الفيديو قبل العراضه اللي كنت درت انا عندي، ودرتو بالحامض، ودابا درناه بال vanille، وان شاء الله ضروري غادي ندير عليه فيديو ونحطو هنا في القناة. صراحة كيجي زوين بزاف وساهل. وفي الاخير درنا اتاي اللي قدمناه مع الحلوى اللي كنت وريتكم من قبل، الحلوى المغربية التقليدية. صراحة حتى هي جات زوينة بزاف، لا في الشكل يعني في المنظر ولا حتى في المذاق. واخر حاجة قدمناها من بعد الاتاي والحلوى الطورطه ديال العيد ميلاد اللي درنا فيها التصويره ديال البنية. زينا يعني حتى الحيط بالسميه ديال البنية، بالتصويرات، بالنفاخات. صراحة داكشي كلشي كان زوين وكان منظم. كنتمنى يعني ينال اعجابكم وانكم تستافدوا منه. الا كانت عندكم يعني شي مناسبة بحال الاسبوع ولا عيد ميلاد ولا اي حاجة، تاخذوا افكار وتقدروا ديروهم حتى نتوما، علاش لا، ولا تقدروا ديروا حتى احسن يعني من هاد الشيء. يعني الواحد ياخذ فكرة ومن بعد يعني كيدير داكشي اللي يعني كيزيد من راسو، كيدير شي حاجة ما احسن. كنتمنى من هاد الفيديو ينال اعجابكم. دابا غادي ندوزو لقطات من بعض التحضيرات اللي درنا في هاد البوفيه هذا. وهنا كيف ما وريتكم من قبل عندنا هنا هاد الساشيات اللي عمرناهم بالشوكولات وبالكراميل يعني بتشكيله ديال السكريات اللي كيعجبوا الدراري الصغار وحتى الكبار، علاش لا، كاين اللي كيعجبهم حتى هما، يعني كيجي شكلهم زوين بزاف. وهنا عندنا هاد البلاستيكات هادو كيف ما كتشوفوا معايا، هما باش عمرنا المارشميلو، درناهم في العويلات ديال الشوا، يعني خدينا غير العويدات الحجم ما خديناش يعني الطوال، غير القصار، وعمرناهم بهاد المارشميلو في ال rose والابيض، وزيناهم بهاد الوريدات هادو في الالوان في ال rose وال mauve، جاو شكلهم زوينين بزاف. وهنا عندنا سلو اللي درناهم في هاد الكويسات هادو في ال rose، جات هما الشكل ديالهم زوين بزاف. وهنا عندنا هاد الساشيات صغار في ال rose، عمرناهم بدراجي ديال الشوكولات بال rose حتى هما والبيض حتى هما، كيف ما قلت لكم كيجي شكل ديالهم زوين بزاف. هادو هما التحضيرات اللي وجدنا في هاد المناسبة هذه ديال السبوع والعيد ميلاد. صراحة داز كلشي زوين، داز داكشي يعني منظم، وحتى الناس اللي جاو يعني فرحوا وعجبهم الحال، بدلوا الجو ونشطوا، يعني مشاو فرحانين. وهذه هي اهم حاجة، يعني الواحد يخرج من الروتين ديال الغربة. وبلا ما نطول عليكم، نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو ينال اعجابكم. الناس اللي اول مرة غادي تزور القناة ديالي، كنتمنى انكم ديروا الاشتراك بالقناة والاعجاب بالفيديو، وما تنساوش بطبيعة الحال تفعيل الجرس باش ديما يبقى يوصلكم الجديد. وما تنساوش يعني تبارطاجيو هذا الفيديو مع صحابكم وعائلاتكم والاصدقاء. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد مع وصفات جداد، مع مناسبات جداد ان شاء الله، علاش لا. وخليت لكم الراحة وبسلامه.